السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا لاباس عليكم وتكونوا بصحة جيدة يا رب العالمين. متابعيني الكرام طبعا، ونزيدوا نرحبوا ثاني بخياتنا وخاوتنا اللي انضموا إلينا، نقول لكم مرحبا أهلا وسهلا في العائلة. كالعادة يا سادة نصلوا على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. واليوم جيتكم بالوصفة بالاغلبيه كاين اللي يعرفوها وكاين اللي ماهيش لاحقتهم المعلومه. كما راكم تشوفوا معنا حاضره حبه لفت، انا راني فرغتها مليح وراني درت فيها معمرتها سكر. انتو اللي حبيتي السكر عادي هي من الاحسن السكر نتاع العادي، اما ديري السكر هذاك كلاصي نتاع الكاطو. هذه هي كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم تاع حكمه الحبه تاع اللفت وتغسليها مليح وتفرغي وتعمريها سكر وتخليها. والله غير راهي ما شاء الله الواش على بالي. هذه الوصفه لتهدئه السعال عند الاطفال، هذه ديروها لوليداتكم يا الامهات وماكمش رايحين تندموا عليها، راهي دير نتيجه ما شاء الله. هذه هي خياتي وخاوتي، ان شاء الله يكون معناها راكم تشوفوا وتتبعوا للاخير. هاي انا كما هاك راني ديريها مع، حاولي مع كما راني درتها في كاس. دركي تشوفي تحطيها مع الكاس باش ما راهي تطلق لك سيرو هذاك السكر بلا ما تزيديها الماء، راهي هي الروحه تطلق لك سيرو بلا ما تزيدي لها لا ماء لا والو. من بعدهاش كما قلت لكم تحبي سكر عادي تاع الطبخ او السكر تاع الكلاصي كما راكي تشوفي، ومن بعد راكي تتحصلي على سيرو. هذاك السيرو هو الصح. واش عندك الا كنتي مستعجله وحابه ديريها وذيك ماذا بك ها هي كما راكي تشوفون اني خليتها مده ساعه هاي طلقت. اذا حبيتي تخليها اني مده ساعه وتمدي لك كنتي مستعجله، اذا كنتي ماكيش مستعجله راهي تشد لك حتى نهارين. تقدري كل ما تفرغي تزيدي فيها شويه سكر وتحطيها في بواط في الفريجيدان ولا معطولها كما انا حطيتها هاك في كاس. هذه هي اخوياتي، ونزيدكم نصائح ان شاء الله باش نفيدكم بها. عندكم حوايج تيزانات، ننصحكم تيزانة الحلبة يا الامهات، راهي ما شاء الله. ديري حبات حلبة يتغلاو في ماء بصح ما تخليش المده اطول. قيس ما تشوفي اللون طلق، اللون تبدل لون اصفر، الحلبة تطلق لون اصفر، وحلي واعطوا لهم يشربوا راهي ثاني والله غير ما شاء الله. عندك حوايج تاع التدفئه اكيد دفوهم، خاطرش هذه هي السعله وهذا هو الموسم نتاعها. الموسم كما نقولوا حنايا اما من الجو الكثره عدوى السعله كما نقولوا حنا تتنقل. ربي يشفي كامل جميع وليداتنا ان شاء الله، واللي ما عندوش ربي يرزقك وليدات ان شاء الله باذن الله تعالى. ودمتم في رعايه الله وحفظه.